ارجع لقطر ونشوف طاهر هيقول ايه وهرجع لك. ما تخافش بجد تحليك من جديد يا كابتن ايمن. طاهر صاحب الهدف وصاحب الفرحه مع كل الحقيقه نجوم النادي الاهلي. مبروك يا طاهر، اصراركم كان باين الحقيقه من التدريبات وتحضيركم كان اكثر من رائع، لكن جمهور النادي الاهلي كان سره كبير جدا في هتافه للكاس والفرحه الكبيره. حابب تقول النهارده بعد الفوز ببطوله السوبر؟ لا اقول طبعا مبروك لكل الجماهير اللي جت واللي في مصر واللي في كل انحاء العالم. كانت مباراه صعبه واحنا كنا جايين عارفين انها ماتش صعب، وظروف الماتش كمان كانت صعبه باصابه كابتن عمرو السوليه في يعني بدايه الماتش قبل ما يبدا، فكل دي حاجات طبعا كانت يعني وترتنا شويه، بس الحمد لله قدرنا ان احنا نكون متماسكين حتى لما دخل فينا الجون. تقريبا احنا الماتش كله يعني احنا اللي مسيطرين، والحمد لله يعني الفرحه جت في الاخر قوي يعني، بس الحمد لله انها جت وقدرنا ان احنا نرجع كل الجماهير مبسوطه. الجون واحساسك ان انت كنت هتحط جون يا طارق وانت نازل، يعني كلمني على الكواليس دي، هل كان عندك الاحساس ده؟ يعني والله الواحد بيتمرن يعني كويس وبيجتهد، وفي الاخر ده يعني حاجه بتاعت ربنا، ولا ما تخيلتش اكيد طبعا في التوقيت ده، في يعني اول ما جون جه دقيقتين بعدها والحكم صفر وهو ماتش اصلا 90 دقيقه، فلا يعني توقيت الصراحه ده تقريبا اغلى جون جبته في حياتي. يعني جمهور النادي الاهلي كان سر الحقيقه في الحماس والتشجيع مع التحضيرات الجيده جدا، فرق معاكم التشجيع والهتاف من اول دقيقه كده طبعا؟ اكيد طبعا، يعني انا بقالي في الاهلي تقريبا سنه، اول مره العب في وسط الجماهير دي كلها، والحلو كمان ان احنا بنلعب مش في مصر، ان احنا بنلعب بره مصر وكل الجماهير دي موجوده، بس دي حاجه يعني من ساعه ما اتولدنا احنا عارفين ان الاهلي في كل حته في العالم. تستاهلوا كل الخير الحقيقه، واللعيبه كلها تستاهل كل الخير لان مجهودكم كان كبير جدا. كلمه لكل اللعيبه الرجاله دي، لان احنا لسه ما حققناش حاجه، خلاص البطوله دي هتنتهي ولسه كمان عايزين نحقق اكتر من كده. طبعا لا بشكرهم وبشكر طبعا لعيبه المنتخب، يعني عليهم ضغط فظيع يعني، وبشكرهم لعيبه رجاله، وبشكر كل الجهاز الفني ومجلس الاداره، وبقول لهم مبروك، وطبعا محمود قاعد جنبي مش هقدر حبيبي طبعا، ويعني هو دايما اللي بيتمرن معايا يعني قبل التمرين دايما موقفنا على رجلينا، وبشكر اهلي وبشكر صحابي وبقول لهم مبروك يعني.